المذيعة المصرية تسأل المذيع اللبناني طوني خليفة: هل أنت كنت عاوز تروح تحج؟ شوفوا الرد في هذا الفيديو. عليك قبل كده قلت ان انت نفسك تطلع تعمل عمره. طبعا. ووصفتها ان هي تجربه دينية. لا، سألت. سألت ازاي بقى؟ البعد. سألت إذا كان بحق لي، قالوا لي لا. بس ليه عايز تعمل تجربه زي دي؟ لازم الإنسان يجرب كل شيء. بس دي تجربه دينية طبعا. ليه؟ لما قريت القرآن الكريم، لما تعمقت بالدين الإسلامي، لما كنت عم بعمل برامجي هون، إنه ليه لا؟ ياما في مسلمين بيعرفوا الإنجيل أكثر مني، إنه وين المشكلة؟ أنا عارفة، بس العمرة سنة من سنن الدين الإسلامي. عادي عادي. كنت هتروح؟ ما نحن دين. وهتلبس الإحرام. ما نحن وتعمل الطواف. هلا ما بعرف، يعني ما بعرف هالقد. بس أنا سألت السؤال. بس أنا بالمقابل يعني كمان أنا بالبرنامج كنا نعمله هون، ببرنامج أنا كنت أبعت ناس على العمرة.